غادي نشارك معكم الغدا ديالي متواضع. عندي هنايا الخضره البنات، عندي بطاطا وعندي دجاجه، عندي اللوبيا خضراء مبخره مع شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار وشويه د ربيع مقصص رقيق. غادي نبخرها بهاد هادي كلشي كيعرف كل واحد طريقته، غير بغيت نشارك معكم شنو الغدا ديالي اليوم وصافي. وهنايا البنات، هنايا عندي شويه ديال اللحم. كاميرا غادي تضبب بلاتي عندور هايده كاميرا غادي تضبب بالربو. هنايا البنات عندي هنايا شويه ديال اللحم. عملت التوابل ديالو كامل والبصله وغير بكاس د الماء فقط. البنات غيطلق التوابل ديالو داكشي ديالو كامل في ديك المرقه غادي تعسل، وغنحيدو من هنا نعملو في الكسكاس يتبخر. ومن بعد ديك المرقه غادي نزيد فيها واحد المغروفه ديال العسل غنخليها تعسل. هذا هو الغدا ديالنا اليوم. المهم غنتغداو وغدي وليداتي البحر وغنشارك معكم الاجواء. من احسن فضلت نتغداو في الدار عاد نمشيو احسن. المهم خليكم معايا.
شكرا سعيد، الله يعاونك. غادي نديلهم يلا تعبر هنا ماما الراجلين. تكتبوني في التعليقات الفيديوهات اللي كنعمل معكم واش كيعجبوكم او لا، باش حاجه اللي ما عجبتكمش خصكم تقولوها لي باش انا كنزيد نحسن الفيديوهات ديالي. شكرا على الدعم ديالكم وعلى البارطاج، كنقول لكم شكرا لكم بزاف اخوتي. خليكم كما كتشوفوا الاجواء هنايا في البحر، واخا راه جمعه اليوم عامر حتى اليوم تبارك الله. مع بنات ديك الجهه جبارتها عامره بزاف، وجيت بحالي شويه هاد الجهه مرفوفه، هاد الجهه البلاصه شويه اللي فيها مرفوفه شويه، اما جهات اخرين كاملين عامرين. شوفوا حتى هاد البلاصه عامره. هذاك يا حبيبه بردتي صافي صحه. بنات دابا طلعنا جبرتونا جالسين هنايا في الرياض ديال بيلي هاريس، غادي يلعبوا وليدات وغادي ناكلوا. جبنا معنا غير السقاطه وصافي، داكشي ديال السقاطه اللي جبنا معنا لان حنا تغدينا في الدار. غادي نعطيهم ياكلوا وغادي نخليهم يلعبوا في الالعاب. انا غادي نقلبكم في هذه الالعاب، خصوصا الناس اللي عايشين في طنجة وعندهم وليدات صغارين. نصحكم بهاد البلاصه مزيونه كتعجبني في جميع الانواع ديال الالعاب. هذه هي بلاصه، هما كاينين جوج، كاينه وحده اللي مفوقي هذيك غير شويه، وكاينه هاد البلاصه. هاد البلاصه هذه مزيونه، الالعاب ديالها باقا مزيونين وها هما. هيا شوف كيفاش ولات عزيه. وانتينا كيفاش وليتي تاتينا؟ ايوا انا طلقه رجلي هنايا حاشاكم. صافي هذا هو الجهه، حنا كنا غير هنا في هاد البلاصه هذه. صافي البنات هادشي اللي كاين. نتمنى يا ربي نكونوا خفافين على قلوبكم وغادي يعجبكم فيديو اليوم. ما تنساوناش بالجيم ديالكم والبارطاج وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. اشتركوا في القناه وجيم هو اللي كيطلع القناه. جيم هو اللي كيطلع القناه. البنات نتمنى ما غنكونش ثقيله على قلوبكم. يلا خليكم معنا حتى نشوف واش غادي نزيدوا نصوروا معكم الفيديو او لا هنا. المهم انتم معايا. هي بنتي كتلعب. يلا شحال وانتينا كتلعب؟ يلا خصك تنزل دابا باش تعطي شويه الناس. شوف فيا، شوفوا تبارك الله الدنيا عامره الدنيا. البنات دابا جبرتونا غادي نطلعوا بحالنا. كنت غنسوني على سعيد وفي الاخر قلت له خليه يخدم على وليداتو. غادي نطلعوا باسيو غادي نطلعوا باسيو الترامبيه. هانتوما معنا البنات. هادو هما الاجواء اللي كورونا دابا اصلا بداو يجريو عليهم. ايوا الحمد لله يا ربي، الله يهز علينا هذا الوباء. نتمنى فيديو اليوم غادي يعجبكم. ما تنساوناش بالجيم ديالكم والبارطاج وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. كنميل الكاميرا باش كتشوفوا هذه الاجواء. الى اللقاء في فيديو المقبل ان شاء الله.